السلام عليكم ورحمة الله. مجمعنا لليوم جديد صفر بليك دزو وربينار محلسي. مجمع كامل الخدمات، صفر بحر. البحر أمامنا مباشرة. كفي تصوير من داخل الشقة. مثل ما حكينا المجمع تبعنا صفر على البحر مباشرة. هاي الكورنيش أمامنا كلها هون. هاي المنطقة مطاعم ومقاهي. هاي البلكونة. الشقة هاي طابق تاني، 3 غرف وصالون، مساحة 180 متر. هذا هون عنا الصالون. طبعا جديد صفر، مجمع كامل الخدمات. في مسبح، اوتوبارك، حراسة، نادي رياضي. نبدأ من هون من المطبخ. مطبخ مساحة واسعة جدا. طبعا له بوابة، له باب على البلكونة، والإطلالة نفسها من المطبخ اخذينها. كواليتي عالي جدا، يعني صراحة بيستاهل حقه. طبعا مناسب للجنسية التركية. هذا هون عنا باب الشقة. هون بتجي عنا أول غرفة منامة. مثل ما لنا شايفين غرف مساحة واسعة. شقة 180 متر. هاي الغرفة الثانية. حمام الرئيسي. هاي الغرفة الماستر. هاي خزن جدارية هون بالموزع. تشطيب عالي جدا. هاي منطقة سياحية بامتياز.